7 حاجات جديدة بتحصل في الواتساب لازم تعرفها. عم مارك قالك انك دلوقتي تقدر تحدد اي شات انت عاوزه وتقفله ببصمة الصباع بتاعتك بمنتهى السهولة، واي اشعارات هتيجي من الشات ده هتظهر بمحتوى مخفي، وكمان الاسم هيكون مخفي. ميزة حلوة برضه. الميزة اللي جاية انك هتقدر تعدل اي رسالة بعد ما تبعتها، وكمان الاهم من كده ان هو مش هيظهر لك تاريخ التعديل، يعني مش هيظهر لك الرسالة كانت ايه وبقت ايه. يعني لو شاكك في حد انه هيعمل لك لبش بعد كده، خد سكرين شوت اول باول. والميزة اللي خلت الازواج قلقانين جدا وهي ميزة انك تقدر تفتح الواتساب من اكتر من جهاز في وقت واحد، يعني زي عمك التليجرام ما كان بيعمل، مش هتكون مضطر تعمل وضع المتصفح ده كتير. والتحديث اللي اتأخر كتير جدا وهو انك اخيرا هتقدر تعمل قناة على الواتساب زي ما كنت بتعملها على التليجرام. يعني طبعا ما تنساش لو انت مش متابعني على التليجرام تتابعني وتستناني على الواتساب. وحاجة مهمة جدا لازم تعرفها هو انك لو بتستخدم اي تطبيق معدل زي الواتساب الذهبي، الفضي، ابن عم صلاح، ابن عم محمود، لازم تمسح الكلام ده تماما، لان اي حساب بعد كده هيكتشف ان هو بيستخدم واتساب معدل هيتحظر واحتمال يتحذف مدى الحياة، وما ترجعش تقول ما قلتليش. وطبعا عشان صاحبك المغنواتي يزهقك في عيشتك، دلوقتي هتقدر تضيف الحالة على شكل صوت، وكمان هتقدر لو حطيت لينك هيعرض لك اللينك ده يعمل له معاينة ويكون محتواه ايه. بالاضافة انك تقدر تعمل رياكت على الحالة دي او حالة صحابك بايموجيز، ودي متهيألي ميزة موجودة من زمان. بس اكتر حاجة عجباني ان محدش هيقدر يعمل سيف للرسالة بتاعتك او يميزها بنجمة او حتى يعمل عليها اي تعديل بدون اذنك. لازم انت تعمل الموافقة، يا اما يحتفظ بيها يا اما ما يحتفظش بيها، كل ده تحت امرك انت. وطبعا الميزة اللي موجودة بقالها فترة وهي انك لو بتبعت صورة لحد تقدر تخليها تتعرض مرة واحدة بس. يعني لو بعت صورة خاصة ليك مثلا لصاحبك عاوزه ياخد باله او يبص عليها مرة واحدة بس، هتقدر تختار ده من خلال الاعدادات. ولو عاوز يفتح الصورة تاني او حتى يعمل سكرين شوت للصورة مش هيعرف. ودي من ضمن اكتر الحاجات اللي عجباني. بالاضافه لمميزات كتير بقت موجوده الفتره الاخيره، زي الدايره اللي منوره اللي بتبقى حوالين الشخص او اسم الشخص اللي بيكون حاطط حاله، ومميزات كتير جدا وتحديثات جايه لسه هنعرف عنها الاخبار اول باول. وعشان تعرف كل الكلام ده اشترك في القناه وفعل زر الجرس، وما تنساش تعمل لايك للفيديو لو عجبك وتشيره مع اصحابك. سلام.